هذا ال message حبيت نقوله للناس اللي كل يوم يذكروا فيا ويقولوا لي: كريم، راك عندك 52 سنة، روح تقعد، ريح، اتفرج من البعيد برك. هذو الناس اللي كل يوم يطيحوا لنا ال moral. وشي حبيت نقول لكم حاجة برك، ما تنساوش باللي نتوما راكم déjà في la retraite، صغار وجاي لدنيتكم و déjà راكم déjà في la retraite. Mais حنا jamais, on a jamais lâché. هذا هو، راح نبدا نخدم بربي ان شاء الله jusqu'à 70 ans. La retraite, c'est juste في الراس برك، في la mémoire. بصح نتوما كل يوم تذكروا فينا وحنا ديما نذكروكم ونقولوا لكم باللي رانا مازلنا هنا ومازلنا رانا قادرين jusqu'à la fin. وبرهنوا لكم chaque jour وراكم تفرجوا فيها. وشي هو تخبيوها في قلوبكم، ما تهضروش. Eh oui، وهذا هو الشيء اللي قاعد يضر فيكم. Mais انا نقول لكم رانا des sportifs depuis longtemps وعمرنا ما حبسنا وما راح نحبسوا اليوم. ما لا حبيت نقول لكم حاجه، رانا مكملين jusqu'à la fin. La retraite خليناها لكم ليكم نتوما، puisque déjà راكم des retraités وانتوما صغار. مالا les pantoufles واللبسه تاع les retraités اللي وجدتوا لنا البسوهم نتوما. حنا cardio, sport jusqu'à la fin. على بالي بزاف اللي راح يهضروا ويقولوا: كريم وش بيه قاعد يقيس فينا بالهضره هذه؟ بصح ما تنساوش نتوما اللي بديتوا الاولين، بديتوا تهضروا علينا راكم كبرتوا وتطيحوا لنا في ال moral. هذا message ديه من عند واحد في عمره 52 سنة. الشاب يمشي أسرع ولكن العجوز يعرف الطريق.